ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الحلقة الأولى بالنسبة للاستعداد للامتحان الوطني من بعد ما توقفت الدراسة. إذا فضروري أنك تستعد للامتحان، لأن الامتحان غيدوز في الوقت ديالو إن شاء الله الرحمن الرحيم. إذا بالنسبة للميساجات اللي وصلوني، فبزاف ديال التلاميذ طلبوا مني أني نخدم لي الوساتيستيك ونخدم لي مينولوجي. إذا ضروري غنخدم معكم هاد الدروس، وغادي نبدا بالضبط بلي الوساتيستيك، لأن هاد الشابيتر هذا فهو شابيتر اللي هو كومان ما بين الاس في تي وما بين البي سي. تري بيان. لي statistiques او لا جينيتيك مندليان. دونك غادي نقراو واحد لي لوا د مندل، عندنا 3 لوا د مندل، وغندرسو فيهم دي كروازمون كي سير ا ايتوديي لا ترانسميسيون دي كاركتير هيريديتير. غندرسو واحد التزاوجات اللي من خلالهم كندرسو انتقال الصفات عبر الاجيال من الاباء نحو الابناء. متفقين؟ اذا لي لوا statistiques سي ليتود دو لا ترانسميسيون دي كاركتير. دونك عندنا دو بارتي. L'étude d'un seul caractère, qui se nomme monohybridisme. Donc, là, on va dire monohybridisme. Donc, un seul caractère, c'est le monohybridisme. Après, on va passer vers l'étude de 2 caractères, c'est déhybridisme. للتذكير، فالقوانين الإحصائية للوساتيستيك أون أراب راه هما ديجا بيان إكسبليكي وديطايي افيك دي زيكزارسيس، وغتلقاوهم في اللين ديسكريبسيون. مزيان. دونك في l'ADN chaque caractère est gouverné par un seul gène. C'est quoi un gène? Un gène هو morceau d'ADN. Donc le nombre de gènes égale le nombre d'ADN. Pardon, le nombre de gènes égale le nombre de caractères. Puisque on a un seul caractère, donc on a un seul gène. Ou c'est quoi gène? C'est fragment d'ADN, morceau d'ADN. واحد السلسلة ديال النيكليوتيد، مثلا A, T, C, G, etc. هنا 2 caractères, donc عندي 2 gènes. Très bien. دونك غادي نبداو بعدا ان سول كاركتير، غادي ندرسوه، غادي نفهموه مزيان. دونك في المونوهيبريديزم شحال عندنا من كا؟ دونك في المونوهيبريديزم عندنا 4 كا. اول كا كيتسمى بدومينونس ابسولو. دوزيام كا dominance. Troisième cas, gène létal. Le quatrième cas, gène lié au sexe. Donc, عندنا هاد لي 4 cas. خصنا نضبطوهم مزيان، نديرو فيهم دي زيكزارسيس، هادشي اللي غنحاول نخدم عليه. دونك أول حاجة في هاد الفيديو غنحاول نخدم معكم دومينونس ابسولو والكودومينونس. في الفيديو الجاي غنديرو الجين ليتال وجين لي او سكس. ابخي غنديرو لي زيكزارسيس، وبطبيعة الحال غيكونوا دي زيكزامان ناسيونو هما اللي غادي نخدمو. غادي نبداو بالكا ديال دومينونس ابسولو. غادي ناخدو اكزومبل croisement 1. في هاد الكروازمون 1 باغ اكزومبل غادي ناخدو مثلا دروزوفيل هما الذباب الخل. دروزوفيل غناخدو باغ اكزومبل غندرسو لا لونغور دي زيل. غناخدو باغ اكزومبل دي زيل كورت، اجنحه قصيره، افيك فيه هي العلامه ديال الكروازمون، افيك دي زيل لونغ. وهاد الكروازمون عطاني 100% دي زيل لونغ. هذا الكروازمون نيميرو 1، وهذه كنسميها اف 1. تري بيان. دونك اول كيسيون كيطلبوا مني ندير هي لاناليز، ولا كيسميوها باياش لو مود دو ترانسميسيون دو كاركتير، ولا كو ديدويزيفو.
d'après le premier croisement. سمعي مزيان. إما كيقولك le mode de transmission أو l'analyse أو que déduisez-vous. إلا سمعتي هادو غدير الميم شيما الميم ترافاي. دونك واش غادي نبدا؟ نعطيكم مثال. عطاوني باغ اكزومبل الكيسيون نيميرو 1 وقالوا لينا que déduisez-vous d'après le premier croisement. Très bien. أول حاجة غنكتب داكشي سو فورم دو تيغي. غنبداو واش حنا في كا ديال مونو هيبريديزم ولا ديبريديزم؟ حنا في مونو هيبريديزم. علاش؟ كندرسو ان سول كاركتير اللي هو لا لونغور دي زيل، طول ديال الأجنحة. كون كان عندي الطول ديال الأجنحة لا لونغور دي زيل اي لا كولور دي زيو، ديك الساعة غنكونو في ديبريديزم. متفقين؟ إلا غنديرو من بعد. دونك كنجي كنقول بأنه عندي كا دو مونو هيبريديزم. علاش؟ حيت عندي ليتود دو لا transmission d'un seul caractère. Entre parenthèses, شكون هو la longueur des ailes chez la drosophile. Très bien. Deuxième tiré. حنا قلنا عندنا puisque عندي ان سول كاركتير عندي ان سول جين، كاين جين واحد. متفقين؟ هذاك الجين هو اللي عطاني هاد الكاركتير اللي كندرسوه حنايا. هاد الجين شحال فيه من فيرسيون؟ مزيان. عندي الفيرسيون كورت وعندي الفيرسيون لونغ. دونك عندي دو زاليل. دونك شاك فيرسيون كنسميها باليل. نعطيكم مثال. كندرس باغ اكزومبل لا كولور دي زيو، اللون ديال العينين. لا كولور دي زيو راه ان كاركتير، صفه وحده. دونك يكون فيها ان جين. قلت لك باغ اكزومبل دي زيو روج مثلا و دي زيو بلونش، مثلا عندي كولور بلونش. متفقين؟ دونك شحال من فيرسيون عندي؟ عندي الروج و البلون. دونك عندي دو زاليل. تري بيان. دونك غنجي غنقول هنا دونك عندي دو زاليل. شكون اللي بان؟ شكون اللي غلب؟ اللون، لاليل لون غلب لاليل كور. دونك اللون كنسميه دومينون والكور شنو كنسميه؟ ريسيسيف. تري بيان. دونك كنجي كنقول هنا لاليل responsable des ailes longues et dominant. On le note. كيعطيوني واحد لي سامبول. باغ اكزومبل غيقول لنا سيدي بالنسبة لاليل لون استعمل غران تيل و بتي تيل، وبالنسبة لاليل كور استعمل غران سي و بتي سي. حنا ديما الدومينون كنعطيه لتر ماجيسكول. إذا بويسكو اللون دومينون غنعطيه غران تيل، و بويسكو الكور ريسيسيف غنعطيه بتي سي. دونك هادشي غنقول هنا لاليل ريسبونسابل دي زيل لونغ اي دومينون اون لو نوت غران تيل بارابور à l'allèle responsable des ailes courtes. ونعطيهم بشي سي. تري بيان. دونك عقل معايا. تيغي نيميرو 1 كنقول واش مونو هيبريديزم ولا ديبريديزم. حنا كندرسو ان سول كاركتير دونك مونو هيبريديزم. دوزيام تيغي كنقول شكون اللي غلب، شكون لي زاليل اللي غلب. كتسمى دومينونس ابسولو. سي كوا دومينونس ابسولو؟ يعني اليل غلب اليل. متفقين؟ تري بيان. نعطيكم مثال واحد اخر. درنا باغ اكزومبل غندرسو لا فورم دي بوا، الشكل ديال الجلبانه. عندنا باغ اكزومبل بوا ليس ملساء و بوا غيدي متجعده. درت ليس مع غيدي وخرج ليا ليس. شنو غادي نقول؟ غادي نقول بان الليس دومينون والغيدي ريسيسيف.
وعندي كا ديال مونوهيبريديزم. علاش؟ حيت كندرس لا فورم دي بوا. تري بيان، نفس الحاجه كتبقى تعاود. دابا التروزيام تيغي غنخدمو لا بروميير لوا د ماندل. لا بروميير لوا د ماندل اش قال لنا ماندل؟ قال غتشوف اف 1. شكون هما اف 1؟ هي اول جينيراسيون ديال ديسوندونس، اول خلف هو هذا هو اف 1. كاين عندي جوج كلمات، كاين اوموجين وكاين نون اوموجين ولا ايتيروجين. كيفاش خرج اف 1؟ اف 1 خرج 100% دي زيل لونغ. دونك فيما تخرج هي 100% واحد الحاجه، دونك اف 1 راه اوموجين، خرج كامل اف 1 كامل 100% دي زيل لونغ، دونك كنسميه اوموجين. دونك غادي نكتبها، غنقول بان اف 1 كيفاش دايره اوموجين. قال لك الا كان اف 1 اوموجين، وغنعطيكم نكتبوها هنايا. دونك شنو هي اوموجين؟ ها هي هنا اوموجين. دونك 100% شي حاجه شي كاركتير. وعندنا ايتيروجين ما كيخرجش ليا ميم بورسونتاج، باغ اكزومبل 50%. هذا غنسميه ايتيروجين، وغنشوفوا هاد ليك غادي نتعاملوا معاها. دونك هنا خرج لي اف 1 اوموجين. كنقول دونك les parents sont de race pure. Entre parenthèses, من جبنا هادشي من لا première loi de Mendel. Vérification de la première loi de Mendel. Vérification de la première loi de Mendel. Très bien. Donc, فهمنا بان الا كان F1 homogène, donc les parents sont de race pure. وقالت لنا شنو هي هاد بيور؟ هاد غاس بيور، هذا هو السؤال. دونك عندنا دو تيب د غاس. الغاس هي السلاله. واش انت من السلاله بيور، غاس بيور، سلاله نقيه، او غاس هيبريد. دونك عندنا دو مو. دونك عندنا غاس بيور وعندنا غاس هيبريد. C'est quoi pur? Pur يعني عنده les mêmes allèles. ناخدو مثال. عندنا شي واحد اللي هو لون. إلا كان عنده غرونتيل عنده الميم لتر، يعني كيتسمى اوموزيغوت. اوموزيغوت يعني عنده لي ميم زاليل، كيتسمى بيور. واحد عنده غرونتيل عنده بتي سي يعني عنده نفس لي ميم لتر، كيتسمى بيور. غاس هيبريد نو، كيكون عنده دي زاليل اللي هما ديفيرون، كيتسمى هيبريد. دونك عندنا جوج الكلمات، عندنا اوموجين و نون اوموجين ولا ايتيروجين، بلوس هيبريد ولا بيور. اول حاجه فيما يكونوا عندي 100% شي حاجه كيتسمى اوموجين، عندي 50 يعني ما عنديش ميم بورسونتاج، ماشي بالضروره 50 تقدر تكون غير 66% 33% كيتسمى ايتيروجين. تري بيان. ثالث حاجه غاس بيور عندي لي ميم زاليل، غاس هيبريد ما عنديش لي ميم زاليل، هذا كيتسمى اوموزيغوت متشابه الاقتران، وهذا كيتسمى ايتيروزيغوت. يعني شنو قال لي ماندل؟ فيما يكون عندك اف 1 اوموجين دونك لي بارون سون دو غاس بيور. فيريفيكاسيون من عرفنا هادشي من لا بروميير لوا د ماندل. هذا هو لا بروميير لوا د ماندل. ونشوف واش غيفيدنا. دونك هادشي ما كيتبدلش نفسه. شكون اللي كيتبدل؟ غير لي لتر ولي كاركتير اللي كدرس. دابا ملي كنسالي هاد السؤال كيطلبوا مني ندير انتربريتاسيون كروموزوميك. سي كوا انتربريتي؟ فسر. يعني فسر لي داك الكروازمون اترافير دي كروموزوم. اترافير واحد لي كروموزوم هما اللي كيحملوا لنا لادين. سو سون دي بورتور دادين كيحملوا الادين. تري بيان. دونك كيفاش غنديروا هاد الانتربريتاسيون كروموزوميك؟ دونك غادي نمسح هادشي كيما قلت لكم اليوم غنخدم معكم. يعني هاد الشيما ديروها عندكم، هاد الشيما تكون عندكم. يعني شنو كاين بالنسبه لان سول كاركتير؟ ها شنو خاصكم تعرفوا. دابا حنا كنخدموا على هادي، على الدومينونس ابسولو. قلنا في دومينونس ابسولو كيكون اليل كيغلب اليل. درتي روج مع بلون خرج روج، درتي كوغ مع لون خرج لون. دونك هادي كتسمى دومينونس ابسولو اللي كندرسو دابا. من بعد غندوزو الكودومينونس وغندوزو من بعد الجين ليتال وجين لي او سكس. يعني ديروا عندكم هاد الشيء حتى نمسح الطابلو. تري بيان.
Donc كيطلبوا منا نديرو l'interprétation chromosomique. هذه la première question. هنا deuxième question. Interprétation chromosomique. Interprétation chromosomique. شنو غنديرو في l'interprétation chromosomique؟ غنبداو من لي بارون بطبيعة الحال، فأنا غنفسر كروازمون، والكروازمون خصني نبدا بعدا من لي بارون. دونك غادي ندير هنا لي بارون deux points les phénotypes et après les génotypes toujours كيكونوا deux N diploïdes. راح نشرحوا هذه القضيه هذه. وكيكونوا عندنا لي غاميت ان لي غاميت توجور كيكونوا ابلويد. تري بيان، حنا غنشرحوا هذا الشيء ايطاب باغ ايطاب. دونك اول حاجه فيما تسمى انتربريتاسيون كروموزوميك، انتربريتاسيون كروموزوميك دو كال كروموزوم؟ اين كروموزوم بعدا؟ حيت دي فوا في ليكزارسيس ما يكونش عندك كروموزوم واحد، يكون عندك 3 ولا 2 كروموزوم. دونك كتجي باش داكشي يكون منظم كتقول انتربريتاسيون كروموزوميك دو بوين وكتقول بروميي كروازمون. يعني انت راك خدام على البروميي كروازمون، حتى داك المصحيح كتعاونو. غنبداو بلي بارون. شحال من بارون عندي دو بارون. كندير السامبول دو كروازمون هو في، متفقين؟ بي ان يعني بارون ان فوا بارون دو. لي فينوتيب هما لي كاركتير اللي كندرسو. دونك شحال من كاركتير كندرسو؟ ان سول كاركتير وكنديرو اونتر دو كروشي. ديما لي فينوتيب اونتر دو كروشي. دونك هنا كندير كروشي، هما دو كروشي، وهنا دو كروشي. متفقين؟ دونك سير البارون ان عندو دي زيل كورت، ولي زيل كورت باش رمزنا ليهم الاجنحه القصيره. الكورت رمزنا ليهم بتي سي، ديرها هنا بتي سي. ها هي. لوتر بارون دي زيل لونغ دونك غران ال. اللي قلبها اللي دار ال هنا والسي هنا نفس الحاجه. تري بيان. لي جينوتيب دابا هنا غنبقاو نخدمو بكروموزوم اللي هو نون سيكسيوال حتى نوصل لي كروموزوم سيكسيوال في الكا 4 اللي كنت كتبت لكم. وديك الساعه غادي نتعلموا نميزو ما بين الغونوزوم والاوتوزوم. دابا الحد ديال انا غنخدمو بدي زوتوزوم. علاش؟ حيت ما عنديش انديس اللي كيبين ليا بانه عندي غونوزوم. غير تبع معايا فيديو باغ فيديو، في الاخر غادي تفهم هادشي كامل حتى الله فاهم. تري بيان. دونك هنا لي جينوتيب الا كان عندي اوتوزوم، دونك نحسبوا انه عندنا اوتوزوم. شنو هو اوتوزوم؟ هو هذا كروموزوم نون سيكسيوال. والكروموزوم نون سيكسيوال كيكون كومان ما بين المال والفيميل. يعني داكشي اللي غادي ديرو هنا غتعاودو هنا بالنسبه للفورم ديال لي كروموزوم. متفقين؟ قلنا لي بارون سون دو راس بور. ها انت عندك اف 1 هوموجين، ها هو اف 1 هوموجين. دونك لي بارون سون دو راس بور. شنو هي بور؟ يعني عندهم لي ميم زاليل. دونك انا شنو غادي ندير؟ سي غندير هنا بتي سي وهنا غادي ندير غران ال. تري بيان. كيما شفتو لي جينوتيب فهما دو زال. علاش دو زال؟ حيت عندي دو زاليل. دابا لي غاميت هما لي كروموزوم كيتفرقوا. عندك باغ اكزومبل عندك نواغ. تصور معايا دابا داك كروموزوم فيه نواغ فيه ان، وهذا كروموزوم فيه نواغ. عندك النواغ مع النواغ الا فرقتيهم شنو غيخرج نواغ يعني 100% نواغ. نفس الحاجه عندك سي الا فرقتيهم. ديما لي غاميت كنفرق لي جينوتيب. الا فرقتي هادوك لي كروموزوم شنو تعطيك؟ سي. دونك 100% سي. هنا 100% ال. شكون هو الفينومين المظهر اللي كيعطيني لي غاميت؟ هو الميوز. سي لا ميوز. والميوز كيوقع فيه ريدكسيون كروموزوميك، يعني كندوز من 2 زين فيغ ان. دزنا من 2 زين فيغ ان، دونك وقعت ريدكسيون
بوان سي. يعني كنشرح للمصحح بانه باش تسمى هنا لهنا راه وقع ريدكسيون كروموزوميك. و سي كوا ار سي؟ ار سي هو ميوز. تري بيان. من بعد سي كوا لو رول دي غاميت؟ سي لا فيوزيون، الاندماج. تري بيان. دونك هنا يوقع فيوزيون. دونك F fusion, c'est-à-dire fécondation. غيتلاقى L مع C، L sur C. وشكون اللي كيغلب؟ ديما الدومينو هو اللي كيغلب. دونك شكون اللي كيغلب؟ غيغلب L. وشنو خرج عندي؟ خرج عندي 100% L، وهذا هو F1. تري بيان. دونك هادي شنو كنسميها؟ كنسميها الريزولتا دي ريزولتا تيوريك. سي كوا ريزولتا تيوريك؟ يعني ريزولتا خرجت لي بالورقه والستيلو. كاين دي ريزولتا اكسبيريمونطو، يعني درنا اكسبيريونس، وكاين دي ريزولتا تيوريك. قول واش حنا درنا ليكسبيريونس؟ بطبيعه الحال لا. اللي دار ليكسبيريونس راه هما يعني لي دوني ديال لي زيكزارسيس. هادو كيتسماو دي ريزولتا اكسبيريمونطو، وهادو كيتسماو دي ريزولتا تيوريك. خصهم يخرجوا كونفورم، خصهم يخرجوا بحال. الا ما خرجوش بحال عرف بانه عندك خطا في ليكزارسيس. متفقين؟ دابا انا خرجي 100% ال، تا هما عندهم 100% لونغ. دونك كنكتب واحد الجمله وكنقول، نكمل هنا وكتقول لي ريزولتا تhéoriques sont conformes aux résultats expérimentaux. résultats expérimentaux. Donc هادشي اللي كاين بالنسبه للبروميي كروازمون ديال الدومينونس ابسولو. تري بيان. دابا غادي ندوزو وندرسو شنو غادي ندرسو الكودومينونس ونفهموه حتى هو كيفاش كيتخدم. تري بيان. بالنسبه للكودومينونس غادي نبدلو هادشي. دونك كاين اللي كيقول لي استاذ خلينا نكتبو هادشي، دونك غنخليكم باش ديروا واحد الكابتشور ديكرون وباش تكتبوا هادشي باش ندوزو للدوزيام اكزامبل اللي هو هذا الكودومينونس. دونك الكودومينونس ديما شنو كيكون عندي فيه؟ كيكون اباريسيون. ها هو غنشرحو هنا. apparition d'un phénotype intermédiaire. ديما كيكون عندي apparition d'un phénotype intermédiaire، مظهر وسيط. نعطيكم مثال، درنا دي فلور روج مع دي فلور بلانش وخرجوا لنا 100% غوز. دونك درتي روج مع بلانش وخرجوا لك غوز، درتي روج مع بلو وخرجوا فيولي. اذا هذا كيتسمى فينوتيب انترميديير، مظهر وسيط. باغ كونطخ لوتر كا دومينونس ابسولو لا، واحد كيغلب وواحد ما كيبانش، كيبقى مخبي. دونك ديما في دومينونس ابسولو كيكون عندي واحد دومينون اي لوتر ان ريسيسيف. يعني واحد كيبان واحد كيبقى مخبي. متفقين؟ هنا لا كيكون عندي اباريسيون دان فينوتيب انترميديير. وغنديرو اكزامبل دو بوين. هنا بروميير كروازمون وغادي نشوفو لي فلور. دونك عندنا باغ اكزامبل دي فلور روج كروازمون افيك دي فلور blanche. وعطاتنا 100% rose. Les symboles الرموز بالنسبة للبلون لالي البلون نستعمل غران بي و بتي بي، وبالنسبة لالي الروج نستعمل غران تيغ و بتي تيغ. فيما كيكون عندي كودومينونس بجوجهم كنعطيهم دي لتر ماجيسكول، يعني البلون ماجيسكول والروج ماجيسكول.
ماشي بحال لوتر كا كان الدومينون كنعطيه ماجيسكول والريسيسيف كنعطيه مينيسكول. لا، في هاد لو كا لي دو كنعطيهم دي لتر ماجيسكول. تري بيان. دونك غادي ندوزو أول كيسيون. لا بروميير كيسيون سي كو déduisez-vous ولا لو مود دو ترانسميسيون دي كاركتير. إلا قال لك كو déduisez-vous كنعاودها ولا لو مود دو ترانسميسيون دي كاركتير كدير هادشي. متفقين؟ من بعد كيطلب منك لانتربريتاسيون كروموزوميك كدير هادشي. إذا غادي نبداو عاوتاني شنو عندنا كا دو مونوهيبريديزم. علاش؟ حيت عندي ليتود دو لا ترانسميسيون دان سول كاركتير اللي هو شنو هاد الكاركتير؟ سي لا كولور دي فلور. تري بيان. دونك هنا مبقاش عندي واحد دومينو واحد ريسيسيف. غنمسح هادشي وغادي نقول لاباريسيون d'un phénotype intermédiaire montre qu'il s'agit. Donc l'apparition d'un phénotype intermédiaire ظهور مظهر وسيط montre qu'il s'agit يعني هو اللي غيبين ليا داك الفينوتيب انترميديير هو اللي يبين ليا بانه شنو عندي كودومينونس. متفقين؟ تري بيان. لا qu'il s'agit d'un كودومينونس هو التساوي ديال السياده، يعني حتى حد ما كان سائد حتى حد ما كان دومينون. كودومينونس هي تساوي السياده، يعني حتى واحد ما كان دومينون، كاين ايغاليتي انتر لي دو. تري بيان. qu'il s'agit d'un codominance entre l'allèle. Quel allèle? Entre l'allèle rouge وشنو غادي نعطيو l'allèle rouge؟ غادي نعطيو grand R ها هو et l'allèle blanc وشنو غادي نعطيو grand P. Très bien. Troisième tiré, c'est la première loi de Mendel. Donc, on a F1 homogène, j'ai 100%, il y a 100%, c'est homogène. F1 homogène. Donc, les parents sont de race pure. يعني هاد الغوج شنو عنده rouge. شنو هي pure؟ عنده les mêmes allèles, عنده نفس الحرف. blanche يعني عنده بيبي. هي هاد. Donc, F1 homogène. Donc, les parents sont de race pure. Vérification de la première loi de Mendel. Point. دابا شنو درنا l'analyse ou la que déduisez-vous ou le mode de transmission des caractères. Très bien. Maintenant, on passe vers l'interprétation chromosomique de premier croisement. باش ندير l'interprétation chromosomique de premier croisement كنحط ديما les parents, les phénotypes, les génotypes et les gamètes. هادو ما كيتبدلوش فيكس كنحطهم. Très bien. من بعد غادي نجي غنبدل هادشي. شنو عندنا parent 1 fois parent 2. ديما في البروميير croisement les deux parents c'est parent 1 fois parent 2. Les phénotypes entre deux crochets. هادشي راه ساهل. entre deux crochets ها هو deux crochets. عندي البارون 1 كيفاش داير rouge والسامبول ديال rouge c'est R. دونك انا غادي ندير R. fleur blanche هو الدوزيام بارون. l'allèle blanc c'est grand B. porté par un autosome automatiquement كندير بحال هكا. دونك كاين دو كا قلنا يا اما كيكون عندي اوتوزوم يا اما كيكون عندي gonozome. C'est XY pour le mâle, XX pour la femelle. Autosome, les deux on le donne des tirés. Très bien. Donc هنا يكون عندنا grand R, grand B, grand B. غادي نجبدو يبقى RC. دونك هنا غادي يعطيني 100% grand R هنا 100% grand B. من بعد F1 غنلاقي R مع B. دونك phénomène de fécondation.
غير الا كانوا عندي دو لتر ماجيسكول ار بي لي دو كنديرهم هنا ار بي ا 100%. تري بيان. دونك كنلقى بانه 100% غوز ار بي هي الغوز، يعني تلقى الغوج والبلون غوز، هنا عاوتاني عندي 100% غوز. دونك كنقول بان لي ريزولتا تيوريك سون كونفورم او ريزولتا اكسبيريمونتو. دونك كملنا المونوهيبريديزم بالنسبه للكودومينونس والدومينونس ابسولو. بالنسبه للفيديوهات الجايين ان شاء الله غادي نشوفوا التتمه ديال هذا المونوهيبريديزم، وغادي نخدم معكم اون باراليل لا بوليسيون اي ليمونيتي. دونك نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله، والسلام عليكم.